alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va voir la leçon en grammaire, l'adjectif qualificatif, réalisé par Ardoan Mojmaoui. Donc, cette leçon est l'adjectif qualificatif. Donc, on commence. L'adjectif qualificatif. C'est quoi l'adjectif qualificatif? L'adjectif qualificatif sert à exprimer une qualité de l'être ou de l'objet désigné par le nom auquel il se rapporte. Donc l'adjectif qualificatif هو الوصف ولا النعت ولا الصفة ديال واحد الشيء ولا واحد الشخص. هنا نشوفو sert à exprimer تنستعملوه باش نعبرو une qualité يعني واحد الميزة de l'être يعني ديال الشخص مثلا de l'objet ديال الأشياء un objet يعني شيء قلم مسطرة منزل donc un objet désigné par le nom واللي محدد بلو nom. Le nom هو الاسم auquel elle se rapporte. Elle se rapporte شكون هو l'adjectif qualificatif يعني بمن مرتبط بلو nom qu'il qualifie. غادي نشوفو il s'accorde. Il c'est qui? C'est l'adjectif qualificatif على متى نهضرو. Il s'accorde يعني تيتربط شكون هو l'adjectif qualificatif. Il s'accorde en genre et en nombre. عقلوا على هذا انتي تعطونا بعض المرات في الامتحانات تيقول لك اون جونغ اي اون نومبر. لو جونغ هي شرحنا هنا لتحت سي ماسكولين او بيان فيمينان. تقصدوا به الماسكولين اللي هو المذكر والفيمينان اللي هو المؤنث. اي اون نومبر لو نومبر هو شنو؟ هو سينغولير ولا بلوريال. سينغولير يعني مفرد وبلوريال يعني جمع. الفرنسيه ما فيهاش المثنى ما فيهاش جوج بحال اللغه العربيه. دونك كاين سينغولير وبلوريال مفرد والجمع. هذا الرباعي هذا راه جد مهم خاصنا نعقلوا عليه ونكونوا عارفينه بالمزيان حيت غادي يفك لينا بزاف د المشاكل فاش بغيو نجاوبوا على التمارين. هما تيعطيوك تيوريوك الحل بسهوله تينقص عليك على الاقل النص ديال الخطا تيتحيد. دونك ماسكولين هو المذكر والفيمينان هو المؤنث. من بعد راه غادي نعاودو نديرو هاد الدرس خاص على الماسكولين والفيمينان والسينغولي بلوريال. سينغولي هو المفرد يعني واحد ولا وحده والبلوريال هو الجمع. دونك il s'accorde يعني تيتربط شكون هو l'adjectif qualificatif en genre et en nombre avec le nom مع الاسم qu'il qualifie يعني اللي تعطيه هذيك الصفه. كيل كاليفي من هنا جات هاد كاليفيكاتيف يعني تعطيه واحد القيمه ولا واحد الصفه. ندوزو الامثله وغادي نفهمو. نشوفو فيمينا دي زادجيكتيف يعني المؤنث ديال لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. غاغل جينيرال يعني قاعده عامه. غاغل ماشي مسطره راه معناتها قاعده. هاد الكلمه تستعمل على جوج ديال الاتجاهات. اذا جينيرال هي عامه بصفه عامه. جاجوت يعني تنضيفو بصفة عامة تنزيدو l'adjectif masculin. غنشوفو هنا مثلا هاد المثال هذا ان جولي فاز. ان ديال ماسكولين فاز ماسكولين يعني مذكر وجولي حتى هي مذكر. هذا هو l'adjectif qualificatif. هاد الفاز كيفاش داير؟ جولي يعني زوين. كيفاش وصفنا بأنه زوين. دونك سي ان adjectif qualificatif ديال من؟ ديال فاز. ماسكولين سينغولي يعني الفاز المفرد حتى ادجيكتيف راه مفرد. شوفوا هنايا جولي كيفاش غادي تبدل. اون فلور ورده ها هي اون فلور فيمينان حتى لادجيكتيف زدنا او باش يولي حتى هو فيمينان. سينغولي حتى لا فلور راه سينغولي يعني هنايا راه مفرد هنا مفرد هنا مفرد هنا مفرد. الاختلاف هنا راه مؤنث فيمينان وهنا راه ماسكولين مذكر. نمروا لهنا فين نصيبوها راه نعرفو تنهضروا على ماسكولين و اون تنهضروا على فيمينان. ان نوم اليغون هاد
أنيق إليغون كاينة تي في الآخر إذا أون فام غنزيدو أو تولي إليغونت أنيقة نشوفو دابا لي زادجيكتيف ماسكولين أون أور اش يولي هاد إغ هادي تردوها اس او قاعدة سهلة إلي شارمور إلي شارموز نفس ديال إليغون شارمون أنيق حتى هادي راه هذا أنيق وهادي أنيقة دونك إلي شارمور إلي شارموز en deux autres l'adjectif masculin en E avec X هذه X هي تردوها اس او بحال هذه ار تردوها اس او وهذه X تردوها اس او donc elle est heureux on fait la liaison ici تنزديوها elle est heureux avec X elle est heureuse هو فرحان وهي فرحانة دونك هذيك X رديناها اس او on passe نشوفوا هنا إلا كان عندنا l'adjectif qualificatif avec F à la fin avec if اش نردو هاديك F هاديك F بوحدها غتحولها ل في او un homme pensif مفكر يعني تيفكر une femme pensive الرجل مفكر والمرأة مفكرة يعني جوجهم تيفكروا adjectif masculin en IE I-E-R, ça prononce IE. Elle est fiée. Elle est fiée. فخور. فخور براسو تيفتخر براسو. féminin اش نديرو؟ تنزيدو او ومنساوش لاكسون اللي كاينه هنا فوق او اللي قبل من اغ. هاد او تتزاد اكسون. مفهوم؟ شفناها؟ مزيان وهنا عندنا فيير ها هي لاكسون شتو فوق هاد او هادي زدنا لاكسون هنا اون باس à l'autre donne le féminin des adjectifs suivants عطي لو féminin قلنا غير نصيبو دوك ماسكولين فيمينا سينغولي بلوريال نخدمو بهم بزاف دونك فيمينا هي المؤنث دون يعطي دون يعطي لي زادجيكتيف سويفون هادو عطينا الفيمينا ديالهم وقف الفيديو وخدموه على خاطرك ونشوفو غران شنو عندها في الاخر دي اور راه شفنا بحالها بوغو شفنا بحالها اتونتيف حتى هي شفنا بحالها و اونتيي حتى هي شفنا اي او ار غران هي كبير ريفور جات من غيفي لو فيرب غيفي تيحلم يعني ماشي بالضروره تكون ناعس وانما تنحلم نكون مثلا شي حاجه في المستقبل ولا بوغو جات من بور يعني تيخاف خواف اتونتيف جات من اتونسيون حاضر و اونتيي هي شامل يعني كل شيء جامع شي حاجه اللي كلها غنشوفوا دابا الفيمينا ديالهم دونك غران زدنا او ولات غروند ريفور ار ولات اس او ريفوز اس علاش تقرات هنا زد حيت فيما تكون اس وحده بين جوج ديال لي فويال تتقرا زد peureux peureuse x